من حقك كأب انك ترفع تخفيض نفقة. تخفيض النفقة مش بيترفع وخلاص، تمام؟ لازم التحري يجي يقول انك فعلا مش قادر تدفع النفقة دي، ولازم انت كمان تدعم التحري بورق. ايه الورق ده؟ محاضر معمولة عليك، ايصالات امانة، شيكات بنكية مثلا عليك تبديد، ورقة من الضرايب تفيد انك خلاص بتشهر افلاسك. الحاجات دي حاجات قوية المحكمة بتحترمها. لكن ما تجيش تخفض لي كمان مبلغ 1000 جنيه ولا 800 جنيه وتقول لا المبلغ ده كتير عليا. لا، انت بابا لو حسبتها خلال الشهر هو بياخد قد ايه مش هيبقى مجمع ال50 جنيه في اليوم اكل وشرب، حرام. فاحنا بنخفض المبالغ الكبيرة. غير كده ما تصرفش وتروح تجري على تخفيض نفقة على مبلغ قليل. ولازم انت كأم تفضلي تكشفي، علشان لو التحري جه بانه غير قادر انه يدفع مبلغ النفقة ده، وارد ان هي تتخفض، فساعتها انت تجري وتروحي ترفعي زيادة نفقة. فلازم يا جماعة تكشفوا، علشان لما حد بيدعي كلام لازم المدعي عليه يدخل يثبت عكس الكلام ده، لإما ساعتها المحكمة هتحكم بطلباتي.